السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم في فيديو جديد. وصفتنا النهاردة الكنافة هعملها معاكم بطريقة سهلة ولذيذة جدا. في الفيديو النهاردة هقولك على كل حاجة تخلي الكنافة تطلع معاكي بالجمال والحلاوة دي، واخدة لون ذهبي من جوه ومن بره، واخدة طبقة مقرمشة وطرية من جوه. بجد كنافة رهيبة، مش هتشتري كنافة تاني من بره، هتعمليها احلى من بره. فيلا بينا نشوف الطريقة، توكلنا على الله. اول حاجه هنحضر الكنافه الشربات، علشان بنحتاج شربات يكون بارد. نزلت بكوبايه ونص من السكر، هنزل عليهم بكوب من الميه، مش بقلبها ولا حاجه، برفعها على نار متوسطه. واول ما تبتدي تغلي معايا بالشكل ده هنزل عليهم بعصير نص ليمونه. لو حسيت ان في سكر لسه ما دابش من تحت قلبيه بالراحه بالشكل ده علشان السكر كله يدوب. هتهدي النار على الشربات وتسيبيه لمدة 7 دقايق على النار. انا عايزة الشربات يكون مظبوط معايا، ولا هو تقيل قوي ولا هو خفيف، عايزاه يكون معايا بالشكل والقوام ده، ولسه هيتقل كمان لما يبرد. نزلت عليه بظرف من فانيليا، هسيبه لحد ما يبرد تماما. استخدمت نص كيلو من الكنافة مفرزة، يعني كنت سايباها في الفريزر قبليها بفترة، بحيث ان انا يبقى سهل عليا اكسرها بايدي بالشكل ده. لو استخدمتي كنافة لسه جايباها فريش يعني ممكن تقطعيها بالمقص عادي، مفيش مشكلة. لما الكنافة بتبقى متكسرة بالشكل ده بيبقى سهل علينا ان احنا نوزعها ونفردها في صينية، وبتشرب للسمنة كويس. استخدمت صينية مقاس 30، هتدهنيها كويس بطبقة كويسة من السمنة، ويفضل ان السمنة او الزبدة اللي هتستخدميها تكون ماسكة نفسها، يعني تكون من التلاجة علشان تعمل طبقة بالشكل ده. هنقسم الكنافة على نصين، اول نص هنوزعه في الصينية في الاول بالشكل ده، وحاولي توزعيها بالتساوي. بعد كده هتبتدي تضغطي عليها بايدك وتفرديها بالشكل ده. استخدمت كوباية ونص من السمنة البلدي، ممكن تعملي خليط بين السمنة والزبدة، بس ما تكتريش من الزبدة لان الزبدة بتطري الكنافة. بعد كده هتوزعيها بالشكل ده. احنا معانا كوباية ونص من السمنة، هتوزعي على الطبقة الاولى دي تقريبا كوباية الا ربع من السمنة. السمنة لازم تكون مذابة علشان يكون سهل عليك ان انت توزعيها على الكنافة. لو حسيتي ان كمية السمنة اللي انا مستخدماها كتيرة ممكن تستخدمي كوباية بس من السمنة، بس نصيحة استخدمي كوباية ونص، هتخليلك الكنافة واخدة اللون الذهبي من بره ومن جوه. مقدار كوباية ونص من السمنة حلو نص كيلو من الكنافة. بعد ما وزعنا نص مقدار السمنة على الطبقة الأولى من الكنافة هنبتدي نضغط عليها بالشكل ده، عايزينها تكون طبقة متساوية متماسكة. واللي بيساعد على ده كمان ان هي تكون طبقة متساوية خالص، انك تجيبي كيس تلاجة وتفرديه عليها بالشكل ده، وصينية مقاس اصغر وتضغطي. الموضوع ده بيخلي الكنافة واخدة طبقة متساوية جدا، لما بتيجي تقلبيها الكنافة بيبقى شكلها خطير. كده الطبقة الأولى بقت جاهزة معانا. هنحضر طبقة الكريمة أو المهلبية. هستخدم 3 كوب من الحليب، ويفضل يكون الحليب اللي احنا مشتريه من عند اللبان بيكون حليب بخيره وبيكون ليه قشطة، بس طبعا بكون غالية قبل ما استخدمه وبيكون بارد. هنزل عليهم ب2 معلقة كبيرة مليانة من النشا، ونزلت ب2 معلقة كبيرة من الدقيق. إضافة الدقيق للمهلبية بيخلي القوام كريمي وخطير بجد. 2 معلقة كبيرة من السكر، ما تكتريش عن كده لان لسه فيه شربات. اضافة اختيارية ممكن تستغني عنها، 2 معلقة كبيرة من الكريم شانتيه الخام بودر غير محلى، ولو هتستخدمي محلى يبقى مش لازم تضيفي سكر للخليط. زي ما قلتلك اضافة الكريمة اضافة اختيارية، بس هي بتفرق جدا في الطعم، ممكن تستغني عنها وممكن تستبدليها ب2 معلقة كبيرة من القشطة لو عندك. هتقلبي الخليط ده على البارد الاول، بعد كده هترفعيه على نار متوسطة مع التقليب المستمر. هتفضلي تقلبي فيه لحد ما تحسي ان القوام بدأ يتقل معاكي بالشكل ده. هتقفلي عليه النار وتنزلي عليه بمعلقة صغيرة من الفانيليا، وبكده طبقة الكريمة او المهلبية بقت جاهزة معانا. هتنزلي بيها وهي سخنة على طبقة الكنافة. زي ما قلت لكم يفضل ان احنا بننزل بطبقة الكريمة وهي سخنة، بس هي للأسف بردت مني شوية، بس القوام لسه كريمي. هتحاولي توزعيه كويس بالتساوي على طبقة الكنافة. طيب لو طبقة الكريمة دي تقلت منك قوي هتعملي ايه؟ ممكن تزودي لها معلقة او معلقتين من الحليب وتضربيها بالهاند بلندر او في الخلاط، هتلاقي القوام بقى كريمي معاكي وهيبقى سهل عليكي توزعيه على الكنافة. اهم حاجة وانت بتوزعي وبتفردي طبقة الكريمة حاولي ما تجيبيش على اطراف الكنافة، وهتسيبي جزء في الاطراف بالشكل ده علشان الكريمة ما تخرجش من الكنافة اثناء التسوية، ويكون سهل عليكي انك تقلبيها. هنبتدي نوزع الطبقة التانية من الكنافة ونفردها كويس.
ابتدي الاول بالاطراف، غطي الاطراف كويس اللي احنا كنا سايبينها بين طبقه الكريمه والكنافه. حاولي توزعي الطبقه التانية بالتساوي. بعد كده بايدك هتضغطي على طبقه الكنافه بس مش جامد علشان طبقه الكريمه متخرجش منها. الغرض بس ان احنا عايزين نساوي الطبقه اللي فوق بالشكل ده. هتوزعي الجزء التاني من السمنه على طبقه الكنافه بالشكل ده زي ما عملنا بالظبط مع الطبقه الاولى من الكنافه. هتساوي سطح الكنافة بالشكل ده وما تضغطيش قوي زي ما قلتلك علشان طبقة الكريمة ما تخرجش من الجوانب. بالنسبة للتسوية في فرن ساخن مسبقا على درجة حرارة 200، بتدخليها في الرف التاني من تحت. عارفين الرف اللي في النص، الرف اللي تحتيه على طول. الكنافة بتاخدش وقت في التسوية، بعد 10 دقايق هتبتدي تلاحظيها، هتلاقيها بدأت تحمر من الجوانب كده، تعرفي ان هي اخدت اللون الذهبي من تحت. بعد كده هتفتحي عليها الشواية علشان تاخد اللون الذهبي كمان من فوق. تخرجيها من الفرن وتسقيها بنص كمية الشربات. الكنافة بتكون سخنة والشربات بيكون بارد. طب لو مش هتقلبي الكنافة من الصينية يبقى تسقيها بكمية الشربات كلها. زي ما انتم ملاحظين انا هنا قلبتها فبسقيها بالنص التاني من الشربات. وطبعا كل ده والكنافة بتكون سخنة. حاولي توزعي الشربات كويس علشان يوصل للكنافة كلها. الشربات ده بيخلي الكنافة معاكي واخدة طبقة مقرمشة ومن جوه طرية، لكن لو الشربات تقيل قوي معاكي هتبقى الكنافة كلها مقرمشة، ولو خفيف معاكي هتبقى الكنافة طرية خالص. ممكن تقدميها بالشكل ده او توزعي عليها شوية سوداني او مكسرات المتاح عندك. عايزاكم تلاحظوا لما قلبت الكنافة شايفين الطبقة اللي تحت متساوية ومتماسكة ازاي، وده لان احنا ضغطنا عليها كويس والتسوية مظبوطة واخدة اللون الذهبي الجميل. بجد الكنافة مظبوطة جدا، وانا بقطعها واخدة طبقة مقرمشة كده من فوق وفي نفس الوقت طرية. بجد الكنافة خطيرة ومظبوطة جدا، وسكرها مظبوط. مقدار الشربات حلو جدا مع نص كيلو الكنافة. بجد الكنافة لازم تجربوها بالطريقة دي، هتطلع معاكم ان شاء الله مظبوطة جدا من اول مرة. بالنسبة لي سمك الكنافة كده كويس. طب لو انتي بتحبي الكنافة تكون سميكة عن كده هتعمليها في صينية اصغر من مقاس الصينية اللي انا استخدمته. ملاحظين الكنافة واخدة اللون الذهبي من جوه ومن بره ازاي، والطبقات متساوية. الكنافة اللي بالمهلبية دي اكتر كنافة انا بحبها، يعني بغض النظر بقى عن كنافة البوستاشيو او اي اضافات تانية. طبعا دي اذواق، بس دي اكتر كنافة انا بحبها. بسيطة ولذيذة ومفيهاش افتكاسات كتير. جربوها بالطريقة دي. اذا عجبكم الفيديو اتمنى ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش. اسيبكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.